بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الدايمنشن. موضوع جدا مهم وبسيط بنفس الوقت. أول إشي راح نبلش فيه هو الويدث، وإحنا عرفنا شو يعني ويدث. مثلا عندي هسه هون الويدث 1000 بكسل، الهايت وهي الطول 800 بكسل. يعني هسه إحنا عرفنا العرض وعرفنا الطول. تمام. شو الإشي الجديد؟ الإشي الجديد أحكي لك إياه هسه. مين أفضل، استخدم بيكسل ولا البرسنتج مع الهايت او مع الويدث؟ عشان نعرف مين افضل لازم نطبق. فتعال نطبق مع بعض عشان نعرف نستخدم دائما البيكسل ولا نستخدم البرسنتج. في البداية أنا أنشأت لك فولدر جديد 29 دايمنشن. في عندنا هون اندكس وفي عندنا ستايل، وكمان في عندنا الصورة الظاهرة قدامك على الشاشة. في الاندكس في عندنا هيدر، جو الهيدر في عندنا سنتر هي بكل بساطة بتقول له خلي ال H1 في منتصف الشاشة. تمام. هي يمكن إليمنت جديدة نتعلمها اليوم. كلمة سنتر معناتها إنه خلي ال H1 في منتصف الشاشة، تقدر تستخدمها في أكثر من مكان. بعدين في المين نتذكر الفيجر، علمتك إياها في بيسك، هي الشكل صح؟ بضيف بداخلها صورة، وبضيف كمان فيجر كابشن اللي هي وصف الشكل، وتحت في عندي باراجراف. خليني أسيف، هتنتبه إنه في تكرار هون صح؟ فيش داعي لها. راح أعملها كومنت لكن ممكن نحتاجها كمان شوي. هاي سيفت. بدي أروح هسه على ملف الستايل، هتلاقي إنه في عندك هون مارجن صفر، بادنج صفر اللي هي اليونيفرس سيلكتور. في الهيدر موضوع جدا بسيط، حكيت له الباك جراوند اللون اللي بدي إياه هيو بادنج 30 بكسل، يعني بدي يكون بادنج من كل الجهات 30 بكسل، والكلر يكون دائما أبيض. وبدي أحكي هسه الويدث هون خلينا نحكي مثلا 300 بكسل. سيف. شو انتبهت؟ انه بس اخذ 300 بكسل. كبر القيمه شوي، خلينا نحكي 1200. شو اللي صار؟ خليني اضبط لك بس طريقه العرض. طلع هسه بدي اصير اكبر في المحرر. هي 1200 بكسل. طب لو صغرت شوي اشتغل السكرول. نفهم انه البكسل اذا صغرت انا الشاشه بصير في عندي سكرول. هي اول قاعده، انه البكسل اذا انا صغرت الشاشه راح يصير في عندي سكرول. طيب والبرسنتج؟ لا. ليش لا؟ لو قلت له مثلا 100 من 100 شو معناته؟ خذ عرض الشاشة عندك إياه هسه سيف. بالضبط طلع. افرض عرض الشاشة مثلا قدامي هسه 400، هو أخذ 400 بكسل. لو قلت له مثلا 50% راح ياخذ 200. طيب كمثال بحكي لك يعني أخذ نصف الشاشة. لو حكيت له مثلا 20%، فانتبهت إنه الأفضل يكون إحنا نستخدم البرسنتج اللي هي بحكي له 100%. ففهمنا إنه هسه ال 100% هي بتكون دايناميك، بتطلع كيف بتكبر وبتصغر على حجم الشاشة، عكس البكسل لا بيعمل سكرول. أتمنى تكون فكرة البكسل والبرسنتج صارت واضحة. نحكي هسه على بعض النقاط المهمة راح تفيدنا لقدام بشكل كبير. نتذكر الويدث علمتك إياه، مثلا حكيت 100 بكسل. شو معنى كلامي؟ إنه والله هاي مربع عرضه 100 بكسل. طب لو حكيت مين ويدث 30 بكسل، بحكي له هون انه اقل قيمه للويدث حتكون 30 بكسل مينيمم، اقل شيء 30 بكسل. طب لو زدت مثلا كتبت اكثر من 30 بكسل عادي راح يزيد معك، لكن دائما راح يكون المينيمم اقل شيء 30 بكسل. وفي عندنا كمان شغله اسمها ماكس ويدث، وهي سهله. اقصى ويدث راح توصل له هو 150 بكسل. مثلا لو ضفت انا كونتنت داخل هذا البوكس، هل راح يزيد عن 150 بكسل؟ لا. طب الهايت نفس الحكايه، هايت 100 بكسل، خلاص هاي طولها 100 بكسل. إذا حكيت له مينيمم هايت 30 بكسل معناته أقل طول راح يكون عندي 30 بكسل، ممكن يزيد عادي ممكن يزيد. ماكس هايت 150 بكسل. وهون الفكرة كالآتي، شو بيحكي لك؟ أقصى طول راح توصل له هو 150. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. تعالوا نطبقها مع بعض. في البداية بدي أضيف أنا هون سكشن، وداخل السكشن بدي أضيف الباراجراف، بشيل الكومنت عنها. ممتاز. ما في عندنا سكشن غيرها. حاجة على الستايل، أحكي له سكشن، واحكي له باك جراوند كلر عشان نشوفها بشكل اوضح.
بدي احكي له ريت سيف. ليه ما اشتغلت معنا؟ قلت له بوردر كلر باك جراوند كلر. يس ممتاز. اذا كتبت انا هون الماكس ويدث خلينا نحكي 100 بكسل شو راح يصير؟ انتبهت؟ قال له ما راح تتعدى ال 100 بكسل، ممكن خليها 150، نخليها 400 بكسل، وصار هسه عندي الماكس ويدث هو 400 بكسل، يعني اقصى حد راح يوصل فيه باراجراف او خلينا نحكي السكشن هو 400 بكسل. طب خلينا نطبقها على الهايت. ماكس هايت بدي احكي له هون 100 بكسل، اقصى حد راح يوصل له هو قديش؟ 100 بكسل. خلينا نزود شوي، هاي 300. هل صار اشي؟ لا. ليش ما صار اشي؟ انه حرفيا ركز معي، انا ما في عندي اصلا محتوى ينزل لتحت، لكن لو حكيت له المينيمم يعني اقل اشي كهايت يكون عندي 300 بكسل، طلع كيف صارت؟ ففينا الماكس ويدث يعني في الويدث بحكي له اقصى ويدث راح توصل له 400 بكسل. طب لو حكيت له مثلا مينيمم هايت شو معناته؟ بقول له اقل طول هي 300 بكسل. يعني اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. خليني اعطيك كمان مثال عشان نطبق فكره المين ويدث. راح ارجع على الاندكس، راح اضيف هون كمان باراجراف بدي احكي له ريم، هيضاف باراجراف بشكل سريع. بعدين حروح على الستايل، راح احكي له هون باراجراف، بتذكر سودو كلاس لاست تشايلد، بدي احكي له هون باك جراوند كلر، بدي احكي له بلو، بدي اقول له اقل شيء مين ويدث خلينا نحكي مثلا 100 بكسل، يعني مش راح يقل عن 100 بكسل. عشان اوضح لك الفكره بشكل اكبر بدي اخليها 200 بكسل. واذا شغل هون الانسبكت بصير اصغر، اكبر لك اياها شوي، بدي اصير اصغر، طلع كيف انتبهت عشان انه ما قل عن 200 بكسل، هتقول مش كثير واضح، هخلي لك اياها 300 بكسل. اقل عرض عندنا اياه 300 بكسل، لو ضل تصغر ما راح يقل عن 300 بكسل. يعني هات السلكت شوف اقل شيء عندي اياه 300 بكسل، اول واحده باراجراف 300 بكسل والطول 90. طب لو حكيت مثلا ماكس هايت 20 بكسل شو راح يصير؟ انتبهت انه هسه هون صار عندي باك جراوند كلر بس 20 بكسل، هي 400 ضرب 20. فاتمنى تكون فكره المين ويدث والماكس ويدث والمين هايت والماكس هايت صارت واضحه. بدنا نظبط شويه التصميم. راح اسوي شفت السكشن والباراجراف لاست، بدي اوقفهم بس شو راح امسح لك اياهم عشان تدرسهم تمام. وكمان راح اروح على الاندكس، شفت السكشن كامل برضه راح اعمل له كومنت. اول شيء بدي اخلي الفيجر في المنتصف، هم اصلا داخل المين، فالامور جدا سهله. راح اجي هنا اكتب مين، هاي كلمه براكت. الويدث بدي اخليها 50%. كيف يعني 50%؟ يعني بدي اياها مثلا نصف عرض الشاشه. مثلا كان عرض الشاشه مثلا 1000، فحيكون المين قديش عرضه؟ 500. هي اول نقطه صارت واضحه. عشان اخليها في المنتصف مارجن اوتو علمتك اياها، هي صارت في المنتصف. برضه بدي اجي على الفيجر هون واحكي له فيجر ايمج، مش بدي اخليها ايمج، بدي احكي له برضه الويدث، برضه بدي احكي له 50%. لكن هون في نقطه مهمه، قديش راح يكون عرض الصوره؟ فتعال نحسبها مع بعض. رايت كليك انسبكت، نحسبها على الابعاد اللي قدامنا، نكبرها شوي. 600. 600 ممتاز، العرض عندي اياه 600. حكينا هسه انه العرض عندي اياه 600، وانا حكيت لك انه المين راح ياخذ 50%، معناته 300. ممتاز. الايمج داخل مين؟ داخل مين؟ اذكرك هي الايمج داخل المين. فانا بحكي له الايمج خذي كمان 50%. اتذكر انه المين صارت معنا 300، وهسه بحكي له كمان 50%. نص ال 300 قديش؟ 150. متاكد كلامي صح؟ صار السلكت 150 بكسل. واذا جيت على المين، وين المين؟ نشوف الكود. هي المين، هي على الليفت 300 بكسل اللي هو العرض، والطول 106. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. كمان شفت الخط بدي اخليه ريسبونسيف، مش علمتك اياها في المحاضره السابقه، حكينا على اليونت
مش قلنا هي thick caption أول إشي، بعدين بدي أحكي له الwidth 15 view width، هي view board width، طيب بدون فراغ. شو اللي صار هسه؟ صار هسه الخط بيصغر وبيكبر على عرض الشاشة. طلع معي كيف؟ خليني بس أنا أغير ال 15 وأخليها 30، هيك أفضل. هسه خليني أصغر وأكبر أشوف كيف. ممتاز. مثلا نخليها 75%، هيك ألطف. فانتبهت إنه باستخدام اليونت أنا بقدر أسوي أي تصميم ريسبونسيف. معنى الريسبونسيف إنه تصميمك راح يكبر ويصغر على حسب حجم الشاشة. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.